الرسول كان بيتعامل ازاي مع البنات؟ البنت اللي بتاخد تقدير من باباها مش بتدور عليه بره. الرسول صلى الله عليه وسلم لما كان يشوف السيدة فاطمة كان بيقوم ويبوس ايدها ويقعدها مكانه، وكان دايما يقول: فاطمة بضعة مني، من أذاها فقد أذاني. كان بيقول أم أبيها. قبل ما يخرج من المدينة هي كانت آخر حد هو لازم يشوفه، ولما يرجع هي أول وش لازم يشوفه، يقف عندها ويروح يشوفها. ولما السيدة زينب بنته بعتت القلادة بتاعت أمها خديجة عشان تفدي بيها جوزها، قلب النبي رق وتأثر، وطلب من أصحابه إن هم يطلقوا سراحه، ورد لها القلادة بتاعتها عشان عارف هي قد إيه مهمة عندها. كان بيسألهم لما حد يتقدم لهم وياخد رأيهم، ومن كتر حبه في السيدة فاطمة كانت زيه حتى في مشيتها، وبشرها بموتها بعد موته علشان عارف هي قد إيه بتحبه. من كان له 3 بنات أو 3 إخوات أو بنتين أو أختين فأحسن صحبتهم واتقى ربنا فيهم فله الجنة. الجنة بتاعتك في بيتك. الحمد لله على ديننا اللي كرم البنات وخلاها تحجب أبيها من النار. البنت اللي بتاخد تقدير من باباها مش بتدور على الحب والتقدير ده بره. رسالتي لكل أب: بوس بنتك كل يوم، قول لها أنت أجمل بنت في الدنيا، اسمع مشاكلها واهتم بتفاصيل يومها، خليها تحس إنها قريبة منك، إن هي غالية عندك، إن هي أميرة. لو ما شبعتش حب منك هتروح تجيبه منين؟ هتجيبه من بره وهتضيع.